اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. قد أدت الأمانة ونصحت وبلغت رسالة يا رسول الله صلى الله عليه وسلم مني ومن جميع أمة المسلمين. اللهم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله مني ومن جميع أمة المسلمين ومن من قال لي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أدى الأمانة ونصحت الأمة وبلغت رسالة يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا أبا بكر الصديق رضي الله تعالى عنه. الصلاة والسلام عليك يا أبا بكر الصديق رضي الله تعالى عنه. الصلاة والسلام عليك يا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه مني ومن من قال لي ومن جميع المسلمين. السلام عليكم.